في الحلقة الماضية أعلنت مولان عن منافسة لاختيار زوجها، ومع بدء المنافسة توقع الجميع أن بطلنا لن يفوز، لكن الأحداث بدأت تأخذ منحنى مختلفا. تذكير سريع يا أعزائي، هذه السلسلة مستمرة يوميا على القناة، وإذا لم تشاهد الحلقة الأولى فستجدها على القناة. والآن لنرى ما الذي سيحدث في هذه المنافسة. وبعد مرور ساعة تم إحضار الفتيان الستة إلى الغرفة رقم 6 من أجل تجهيزهم للاختبار، والحكم الوحيد في هذا المنافسة اختيار الزوج المناسب لجين مولان، والوقت ليس في يدها. على جين مولان أن تختار شخصا قبل غروب الشمس أو سوف تتزوج في المساء. اختيار الزوج المناسب للقصر الأريال وقد بدأ. المرشح الأول وانغ ليان رئيس الوزراء لمدينة شيانوي، وفي تفكير نفس المعتوه، ها أنا قادم قريبا، أنا سأكون زوجا لمولان. وانغ وجين مولان كانوا يعرفون بعضهم لمدة 10 سنوات، وهم كانوا يعرفون بموهبة القرن في هذه المدينة وبإعجابه بجين مولان منذ أن كان طفلا. تخلى عن امتحان الوزراء الإمبراطوريين في العاصمة وسافر إلى مدينة يانغ ليصبح وزيرا هناك حتى يصبح قريبا من محبوبته. وفعلا هذا الشخص معتوه لا يفكر سوى بأشياء بديئة، وكل شخص في قصر الأريال كان يتوقع أنه سيكون الصهر المستقبلي للأريال. ولكن عندما سألته مولان، وانغ ليان ماذا يمكنك أن تفعل من أجلي في المستقبل؟ ولكن في تفكير نفس وانغ ليان، من وماذا أعرف عن مولان هو أنها تحب أن تتمكن من حماية هذه العائلة التي تعود إلى قرون من الزمان. حسنا، بعد أن نتزوج سأتزوج اختبار الوزراء الإمبراطوريين، وبعدها أنت يمكنك أن تبقي في قصر الأريال وتحميه بشكل جيد. وأساس عائلة جين الذي دام قرنا سيتمكن من الاستمرار وسيتم ترويته من جيل بعد جيل. وعندما قال وانغ ليان هذه الكلمات ردت مولان، شكرا لك يا قريني، وغادرت. وبعد ذلك جين مولان اتجهت إلى غرفة موئي والمرشحين الثلاثة الآخرين وسألتهم نفس السؤال، سيد مو، إن أصبحت صهر الأريال ماذا يمكنك أن تفعل لأجلي في المستقبل؟ ستجاوز اختبار الفنون القتالية وأصبح سيدا في العالم، وسأقود جنود قصر الأريال للقتال في معارك كثيرة، وبهذا ستحصل عائلة جين على سمعة كبيرة مما سيؤدي إلى حصولها على مقام أعلى. شكرا لك يا سيد مو. وبهذا بدأت مولان بأن تسأل البقية، ماذا يمكنك فعله للقصر الأريال في المستقبل إذا تزوجتني؟ الولاء للقصر الأريال، الذهاب عبر النار والماء لأجل الآنسة مولان، أقوي عائلة جين. وبعد حصولها على جواب المرشحين الخمسة، جين مولان أخيرا وصلت إلى الغرفة الأخيرة، وهذه الغرفة كان فيه بطلنا شين لانغ. إذا تزوجتني ماذا يمكنك أن تفعل من أجلي في المستقبل؟ وفي تفكير نفس بطلنا، ماذا يمكنني فعله؟ هناك الكثير من الأشياء يمكنني فعله لأجلك. أولا، بسبب أن عيوني حادة يمكنني رؤية أن خطوط الطول الخاصة بك مغلقة بسبب التدريب الكثيف الذي تعرضت له، كما أنني أعرف كيفية فتحهم. يمكنني أيضا تحسين مستوى الحديد المكرر في القصر الأريال، وبهذا سيتم تحسين ضلوع الجنود. ويمكنني أيضا أن أعمل كطبيب نساء، وعندما تمرض مولان يمكنني أن أعالجها. لمن هذه الأشياء رغم أنها تبدو جيدة إلا أنها لن تعجب مولان. حسنا، إذن سأقول، ماذا يمكنني أن أفعله من أجلك؟ حسنا يا جين مولان، سأعطيك الحرية طالما أنك لن تحصلي على رجل ثاني، يمكنك أن تفعلي أي شيء. اندهشت مولان، الحصول على رجل آخر؟ بدأت مولان بأن ترتجف من الغضب. يا له من مغفل، من دون أي تفكير يجرؤ على قول هذا الكلام. ولكن في تفكير نفس بطلنا، لم أعد أستطيع التفكير، وإن عيون الكلب خاصتي قد رأت عبر قلبك. لا تستهيني بزوجك المستقبلي يا جين مولان. وبعدما انتهت جين مولان من الاختبار عادت للقصر الأريال للقاعة الرئيسية. أبي، أمي، ابنتكم قد اختارت. ماذا؟ لم تمضي حتى نصف ساعة. أبي، هذه السرعة اخترتي؟ مولان ليس من الأشخاص الذين يضيعون الوقت. إذن هيا قولي، من هو وانغ ليان أم موئي؟ وبعد تقرير المرشح سأرسل فورا أشخاصا ليوزعوا دعوات الزفاف، وعندها سنقيم الزفاف هذا المساء. ولكن جتمت مولان وتنهدت، يا أبي وأمي، زوجي سيكون شين لانغ. ماذا؟ مولان، هل جننت؟ تركت كل الأشخاص الجيدين واخترت شين لانغ. أبي، لا يمكنني أن أشعر بالهناء إذا كان أي أحد من أولئك الثلاثة في هذا القصر. وانغ ليان وموئي كلاهما جيد، إحداهما قال أنه سيشارك في الشؤون العسكرية
الرعية وحماية القصر، والآخر قال أنه سيشارك في المعارك وسيزيد سمعة القصر. مولان، أليس هذا رائعا؟ ولكن يا أبي، إذا كان الأب ما زال حيا عندها فلن توجد مشكلة، أليس كذلك؟ لكن ماذا إن مت وزوجي لديه طموح ليصبح الأريال؟ ماذا بإمكان أخي الصغير أن يفعل؟ وعندما سمعت الأم هذه الكلمات لم تتحمل وبدأت بالبكاء، ولكن من منظور الوالد كان غاضبا وبنفس الوقت لم يستطع أن يقول شيئا. ويا أبي، كان شين لانغ هو من أعطاني الأمل، كان جوابه أنه سيعطيني الحرية طالما لا أحصل على رجل آخر يمكنني فعل ما أريد. إن تزوجته أساس عائلتنا لن يقلق من أي شيء. أبي، أنا أتوسل إليك، أرجوك اقبل. يا ابنتي. لكن شين لانغ هذا لشخص سيء، وأنت ألم تسمعي عن سمعته في مدينة يانيوي يا ابنتي؟ يا أمي، شين لانغ لديه سمعة سيئة، أليس هذا مريحا لعائلة شو؟ إن تزوجت بشكل جيد أنا أخاف أن عائلة شو لن يدعوا الأمر يمر، وأن يروا تعاسة عدوهم لشيء جيد لهم. وأنا لدي فقط شرط واحد عن كيف سيكون زوجي، ألا وهو أن يكون وسيما، وشين لانغ أكثر من وسيم. لكن يا ابنتي، لكن. وفي هذه الأثناء انفجر الوالد غضبا. مولان، إنه لشيء صعب لابنتي. أيها الحرس، أين يوجد ذلك الوقت شيء؟ يا سيدي، إنه يدرس. هو يدرس مؤخرتي، وفي الأخير يجعل أخته تضحي بنفسها. جين شوانغ، أحضر لي الصوات. زوجي، ماذا ستفعل بالصوات؟ اليوم سأعلم ذلك التافه درسا. ماذا زوجي؟ انتظر، أنا أيضا سأشارك. وبعد مدة. والدي، لماذا تضرباني؟ أنا فقط أريد أن أضربك يا عديم النفع. أجل يا زوجي، اضرب بقوة. أختي، أنقذيني، أرجوك أنقذيني. وفي هذه الأثناء في غرفة شين لانغ أتى الحرس. سيد شين، اتبعني إلى قاعة الضيوف وستنضم لك عائلتك لاحقا. حسنا. وفي تفكير نفس بطلنا طلب جين شوانغ أن أتبعه، وهذا يعني لقد فزت أنا شين لانغ، فزت في المنافسة، ومن الآن فصاعدا سأكون صهر العائلة الأكثر غناء في مدينة ياني، عائلة شي وعائلة لين وتيانينغ. أردتم تدمير عائلتي، لن أدع أي أحد منكم ينجو بفعلته، وسنبدأ بتياني يانغ أولا. وعندما وصل، أيها القائد جين، هل يمكنك أن تسرع في إحضار عائلتي؟ هل هناك خطب ما؟ أجل، فهناك شخص ما سيقتل عائلتي. ماذا؟ الآن هنالك أشخاص يريدون أن يقتلوا عائلة هذا التافه، ولكن مهما كان هذا شين لانغ تافها لكنه ما زال صهر قصر الإريال. فهمت يا شين لانغ، سأحمي عائلتك وسيد شين، ارتاح قليلا واستعد للزواج هذه المساء. وفي خارج مدينة شيانوي في مكان تجمع عصابة الملابس السوداء يظهر تيان وهو يأكل. لقد حان الوقت تقريبا. الأخ الثالث عشر، خذ بعض الأشخاص واعتقل عائلة شين لانغ، وعندما يعطينا وصفة الصبغة اقتلوهم بألم إذا لم يسلمها. حسنا أيها السيد، لك ذلك. وبهذا تم قلب العالم السفلي وجنود القصر في مدينة شيانوي بسبب شين لانغ. جنود القصر يوزعون دعوات الزفاف، ورجال العالم السفلي يحاولون قتل عائلة شين، لكن كلهم لديهم شيء مشترك، ألا وهو أن شين لانغ سيتزوج جين مولان. ولهذا عائلة جين أعلنت فجأة على أن جين مولان ستتزوج اليوم، مما أدى إلى نقاش في مدينة شيانوي، لكن هذا لم يؤثر على هدف تيانينغ. ومن منظور شيسيان، توقفوا. ماذا؟ لماذا الباب مفتوح؟ ولكن الضعف له خطيئة. تتبعا لأوامر سيد المدينة، عائلة شين وإن قد هربت من الضرائب، ولهذا سيتم اعتقالهم فورا، ومن يقاوم أمام الأمر سيتم قتله فورا. حسنا، نفذوا. وبعد هذا الخطاب اقتحموا المكان بكسر الباب، ولكن الصدمة كانت العائلة الكريمة مستعدة. أيها الأب، ما الذي تحاول فعله؟ كلنا أشخاص لا نفع لهم، طالما أن بني لانغ ليس موجودا هنا، ولا يهم إن مت، سنقاتلكم حتى الموت. أنت تحاول أن تقاوم بسكين، صحيح، وهذا محاولة للخيانة. آسف يا صديقي، ستكون سريعا. وعندما رفع شيسيان سيفه فجأة أحس شيسيان بهالة غريبة. من هناك؟ وعندما التف، هذه الهالة، اتضح الشخص بأنه جين شوانغ. تتبعا لأوامر السيد المدينة، يجب علينا القبض على الهاربين من الضرائب في هذا المكان. لا نستطيع إزعاج سيد المدينة بسبب شيء كهذا، لكن سيدي، دع عائلة السيد شين لحضور الزفاف. إلا ما أحضرهم معي لا أستطيع إكمال العمل الذي تم إعطائه لي. هل يمكنك استيعاب المشاكل التي ستلي هذا؟ ماذا؟ هل يمكنني أن أسأل من أنت أيها السيد؟
ألم تتعرف علي؟ أنا جين تشونغ. انصدم شيسيان وفي تفكير نفسه، ماذا جين تشونغ من قصر الإريال؟ ولكن ماذا يفعل هنا؟ ماذا سيدك دعا والدي شي لانغ لحضور الزفاف؟ نعم، ولكن لماذا؟ لماذا إريال شيانوي دعا عائلة شي لانغ إلى الزفاف؟ هم فقط عائلة منحطة وفقيرة. هل يمكن أنه بسبب شي لانغ؟ ماذا فعل؟ حسنا، بما أن شخص مهم في قصر الإريال فلن أجرؤ على سجن عائلته. إذن سأعود إلى سيد المدينة. حسنا، وأنا متعب. تعالوا وخذوا سيد شين وسيد شين والسيد الصغير شين إلى العربة. وفجأة يدخل عدد كبير من الأشخاص الأشداء. هيا من فضلكم من هنا. ولكن في تفكير نفس شيسيان، هؤلاء الأشخاص أكانوا ينتظرون؟ وهل جين تشانغ تعمد مساعدة شين لانغ؟ لماذا؟ وفي خارج المنزل ركب العائلة الكريمة العربات، وبعدها عاد جين تشونغ. نحن سنغادر يا صاح، ألديك شيء أخير لتقوله؟ لا، طريق السلامة فقط. وبعدما غادروا، أيها الأخ الثالث ما الخطب؟ أجل أيها الأخ الثالث، إذا سمحنا أولئك الثلاثة بالمغادرة أنا أخشى أن الزعيم سيغضب. هل تعلم فقط من هؤلاء الأشخاص بالضبط؟ لا يا سيدي، لا أعرف. إنه قائد حرس قصر الأريال جين تشوانغ. ماذا؟ وهذا من خدع شي لانغ فقط لندعو أن علاقته مع الأريال ليس عميقة. وإلا ماذا أيها الأخ الثالث؟ وإلا أن كل شخص هنا يجب أن يذهب إلى المنزل ويودع والديه وزوجته وأطفاله، لأننا ببساطة سنموت. هيا اذهب وابلغ إلى الزعيم ما حدث، وإذا حدث شيء ما فعندها اهربوا. نحن فعلنا شيء سيء لهؤلاء الأشخاص، لذا فهم لن يدعوا هذا الأمر يمر. وفي تفكير شيسان، شي لانغ ليس بشخص مسامح. إذا كنت أريد إنقاذ نفسي فيجب أن أسرع وأهرب من هنا الآن، وإلا فعندما سيتحرك شي لانغ سيكون الوضع متأخرا. وفي هذه الأثناء في داخل مقر عصابة الملابس السوداء دخل شيسان. سيدي تمهل قليلا. سأقلع عيناك إذا لم يكن هناك سبب لهذه الدخلة. يا سيدي، جين تشوانغ من قصر الأريال أحضر جنود وأخذ عائلة شي لانغ معه. قال أنهم سيحضرون الزفاف في قصر الأريال. ماذا؟ هيا اخرجي أيها الفتاة. وبعدما هربت الفتاة، ما الذي قلته؟ سمعت أن جين مولان ابنة الأريال ستتزوج اليوم، ويبدو أن زوجها سينضم إلى قصر الأريال. ماذا؟ مستحيل، هذا مستحيل. وأنا أيضا أظن أن هذا مستحيل، ولكن شي لانغ هو شخص سيكون زوجا سيء السمعة. كيف باستطاعته أن يصبح صهرا لقصر الأريال؟ أجل يا أخي الأكبر، إن شي لانغ لهو شخص يكيد أسوأ شيء لأعدائه، يجب أن نكون حذرين منه. أجل بالتأكيد، هذا الشيء يجب التخطيط له بشكل جيد، وأنا سأذهب إلى وسط المدينة لأرى ماذا أفعل. وبعد أكثر من ساعة في الغرفة السرية لعائلة لين. مستحيل، هذا بالتأكيد مستحيل. شي لانغ معروف بكونه تافه وغبي. يحاول قصر الأريال أن يصبح أضحوكة. الباطل يا أكشي، الأريال أرسل دعوات الزفاف اليوم. هل قالوا من هو العريس؟ لم يقل، لكن من المستحيل أن يكون شي لانغ. حتى لو شرقت الشمس من الغرب لن أصدق ذلك، ولكنني تلقيت دعوة الزفاف، سأتحقق بذلك بنفسي. وإذا كان صهر الأريال هو شي لانغ فعندها يجب أن نستعد مبكرا لما سيحدث. إذن سأذهب أيضا رغم أنه ليس لدي دعوة، لكن قصر الأريال لن يجرؤ على إرجاع الضيوف الغير المدعوين. ابنتي قد غادرت بالفعل، لذا فأنا من سيتولى المباركة. حسنا، سيكون هذا جيدا. وفي نفس الوقت في قصر الأريال عدد غفير من الناس كانوا يدخلون، ومن بينهم شانغ لينغ. قصر الأريال هذا له غامض. من تظن أنه سيكون العريس؟ هل هو ابن عائلة غنية أم هو شخص موهوب تمكن من الزواج بجين مولان؟ يا عزيزتي، سنعلم من هو لاحقا. وفي هذا الوقت شين لانغ كان يجلس في مقعد العربة تتبعا لتقاليد العريس. يجب حمله من غرفة العروس إلى المعبد، ثم إرجاعه إلى القاعة ليتم الزواج. إنها مثل العروسة التي تذهب من المنزل، رغم أن هذا التصرف لم يكن لائقا. وقد تسببت أيضا في أن العائلات المشهورة قد بدأوا في تخمين من هو العريس. جورين، لا تمزح، إن العريس ليس بمقاتل. عائلة جين هي عائلة نبيلة كبيرة ومملومة بالمقاتلين. لا، عائلة جين المقاتلين لا يسوون شيئا. نعم، ليس هنالك أي فرصة للمقاتلين بالزواج بجين مولان. وفي هذه الأثناء بدأوا بضرب الفراقيع وبدأت الزفاف. تعالوا، إن العريس قادم. الأريال والكونتيسا قد خرجوا أيضا. أجل، العريس هنا. كان الجميع ينتظرون بفارغ الصبر. وفي الوسط من داخل العربة خرج بطلنا، وعندما خرج اندهش الجميع. ماذا؟ هذا الشكل وهذا
هذا المظهر من المستحيل ألا أتعرف عليه. واتضح أنه شي لانغ. كيف من الممكن أن يكون هو؟ تم خيانة شي لانغ من طرفي، ولو أصبح صهرا للأريال لهي نهايتي. لا، كيف لهذا أن يكون ممكنا؟ كيف قصر الأريال النبيل أن يجعل شي لانغ ذو المكان المنحط صهرا له؟ أنا شخصيا هذا يبدو لي غير معقول. ولكن في هذه الأثناء من منظور بطلنا تقدم بطلنا نحو زوجته جين مولان، وأيضا من منظور مولان التي كانت أجمل وحدة في الزفاف. وفجأة مراسيم الزواج ليبدأ. اشتموا في الأرض واطلبوا من الله المباركة، وبعد ذلك اطلبوا رضا الوالدين، وبعد ذلك أوعدوا نفسكم بأن تكونا زوجين وفيين لبعضكم البعض، وبعد انتهاء هذه المناسبة اذهبوا إلى غرفة العريس. ولكن في هذه الأثناء فجأة يتقدم شخص من بين الجمهور. سيادة الأريال، وفقا للعادات فيجب على العريس أن يظهر وجهه. واتضح أن هذا الشخص سيد مدينة شيانيوي. جيشازا في الحقيقة فضولي عن من هو الشخص الذي سرق الآنسة مولان. هذا هو الصدمة الأكبر عند دخول أشخاص آخرين. كنت أخطط لزيارة الأريال، لكن لم أظن أنني سألحق بزفاف الآنسة الصغيرة. الأريال فاوي لم يكن صادقا معي، وحتى أنه لم يخبرني أن ابنة أخيه ستتزوج. إن لم أحضر لمدينة شيانيوي لقضاء بعض الأعمال لكنت غير قادرا على حضور الزفاف. واتضح أن هذا الشخص هو تشولين جنرال مقاطعة إي. وسرعان ما أظهر الوالد والوالدة احترامهما. تحياتنا للجنرال تشولين. وبدأ الجميع بإظهار احترامهم. تحياتنا للجنرال تشولين. ولكن فجأة بدأ تشولين بالصراخ: أي نوع من الأشخاص هذا الذي يستحق ابنة أخي مولان؟ هيا اخلع القناع ودعنا نرى. بدأ الجماهير يصرخون: نعم نعم، اخلعوا لنرى. أجل، أنت رجل، ليس وكأنك تفتقد شيئا، اخلعه لنرى. اخلع اخلع اخلع. وعندما تكاتف رأي الجمهور لم يستطع بطلنا سوى أن يخلع القناع. وعندما خلعه: لماذا هو؟ أليس هذا شي لانغ؟ ومن منظور تيان: ماذا؟ لقد اتضح أنه حقا شي لانغ، نحن حقا لفي مشكلة كبيرة. ومن منظور شوشيان: إنه حقا، كيف يمكن هذا؟ انظر إلى مقام جين مولان وانظر إلى مقام شي لانغ. هيرال شينياوي لديه خلفية عظيمة، كيف من الممكن له أن يختار تافها مثله كصهر؟ حتى أنا لا أجرؤ على تخيل نفسي مع جين مولان، لكنها قد أخذ شخصا تافها مثل شي لانغ. وفي هذه الأثناء جن جنون تشانغ تشونغ وبدأ بالضحك كالمجنون. ما بال تشانغ؟ جين مولان، هذا الزفاف لهو مزيف صحيح؟ ولماذا قلت ذلك؟ هل تعرفين من هو ذلك الشخص؟ اسمه شي لانغ. هو لم يستطع حتى تعلم 1000 كلمة بعد تدريسه لمدة 10 سنوات، وبعد طرده من أكاديمية شيانيوي تم القبض عليه وهو يسرق المال والتحرش بالخادمات. كيف لمنزل الأريال أن يقبل شخصا مثله؟ كيف لك أنت جين مولان أن تحبي شخصا مثله؟ إنه ببساطة مزيف. نعم، كيف لجين مولان أن تتزوج شخصا مثله؟ بالتأكيد إنه مزيف. يا تشانغ، لا يمكنك اتهام شخص بدون دليل. هل لديك أي دليل يدل على أن شي لانغ لديه معدل ذكاء منخفض؟ ولكن فجأة رفع أحدهم يده قائلا: يمكنني أنا أن أثبت هذا، لأنني قد درست معه في مدرسة مدينة يانيوي. واتضح الشخص بأنه يان شيونغ، الأول في مدرسة مدينة يانيوي، مدرس موهوب وخلفية عائلته اللي هي عادية. أجل، وهو أكثر من مغفل، هو غبي. ولكن في هذه الأثناء في تفكير نفس بطلنا اتضح أن يان شيونغ الذي درس معي في المدرسة ويبدو أنه يحاول أن يقترب من عائلة تشانغ. وفجأة تنهد بطلنا قائلا: يان شيونغ، تقول أنه لدي معدل ذكاء منخفض، هل لديك دليل؟ إذا كان أنك لا يمكنك حفظ 1000 كلمة في غضون 10 سنوات، أليس هذا دليلا كافي؟ حسنا، لنفعلها هكذا. سأكتب لك بضع كلمات، إذا استطعت قراءتهم فأنت لست بمغفل، وإذا لم تستطع فأنت كذلك. حسنا، هذا جيد أليس كذلك؟ هيا احضروا ورقة وحبر وقلم. وبعدما أحضروا بدأ بالكتابة. وفي هذه الأثناء من منظور مولان: هذا هل سيستطيع شي لانغ أن يقرأه؟ أجل، انظر، إذا كان بإمكانك معرفة هذه الكلمة 3 سهلة عندها فأنت لست بغبي. ولكن من منظور الجميع أنا حقا لا يمكنني التعرف على هذه الكلمات. أجل، وقد قال عنهم سهلين. شي لانغ قبل التحدي هو فقط سيصبح أضحوكا. حسنا، دعنا نراك تصبح أضحوكا.
يمكنك ها ألا يمكنك التعرف على هذه الكلمات؟ سيكون رائعا لو كان بإمكانك التعرف فقط على واحدة. فقد اعترف إنك مغفل، حتى بعد 10 سنوات لن يمكنك التعرف على هذه الكلمات. ولكن في هذه الأثناء استخدم بطلنا عيناه الحادتان، وفي تفكير نفسه الحاسوب الداخلي ما زال يبحث. يجب فقط أن أقرأ. من معلومة لدى بطلنا عينان، والجهاز الصيني دخل في جسده عندما انفجر في حياته الماضية، وأصبح الآن في عقله حاسوب مثل الذكاء الاصطناعي شات جي بي تي أو جيميناي. يجب فقط أن أقرأ. حسنا، الكلمة الأولى لها نفس نطق إزوا، لكنها هي في الحقيقة اسم عشب يمكن استعماله كدواء. ها ماذا؟ رغم أن هذه الكلمة هي الأسهل، مغفل كشين لانج لا يستطيع معرفتها. والكلمة الثانية تنطق كينياشي، والتي تعني اليشم المعيب، لكن معناها الحقيقي يرمز إلى العائلة الملكية. ها كيف علمت؟ والكلمة الثالثة لهي حقا نادرة، وهنالك أنطاق عديدة. النطق الأول هو كلمة عامودي، والتي تعني عامودي أيضا. والنطق الثاني هو ربط والدي، يعني ربط الأعلى من الأسفل. والنطق الثالث هو الوراء، والذي يعني الرجوع للخلف. والنطق الرابع هو القراءة من الأسماء القديمة، وهي مأخوذة من الكلمة القديمة جيانغ تشي. ها لا، هذا مستحيل، حتى أنا أعرف فقط طريقتين لنطق هذه الكلمة. أنت. وفي هذه الأثناء في تفكير نفس بطلنا، لحسن الحظ الكتب القديمة مسجلة في الحاسوب، فهي مثل التاريخ القديمة في حضارة هذه العالم، وإلا حتى دماغي لن يفيدني في شيء. يا أعزائي، تاريخ هذا العالم كان مدمرا، ولحسن الحظ تم إيجاد عدد كبير من الكتب القديمة، والتي أصبحت تاريخ هذا العالم. هو أنت حتى لم تتعلم كل أشكال النطق لهذه الكلمة، وأتيت لتختبرني. سيد تشينغ، أنت لك معرفة واسعة في كل من الأمور الاجتماعية والعسكرية، وأنت أيضا أستاذ يان تشيونغ. هل تظن أن نطق هذه الكلمات كان صحيحا؟ أجل، واتضح أن هذا الشخص تشينغ بويان أستاذ يان تشينغ وسيد للمدينة السابق كلهم صحيحين. كيف هذا ممكن؟ يان تشيونغ، بما أنني جيد في الآداب، لما لا أعطيك بعض الكلمات وأن تحاول التعرف عليهم؟ فقط من طرفك أنت؟ أجل. أخذ بطلنا القلم والحبر وبدأ بالكتابة. إن عيناي تؤلماني فقط من الرؤية في هذه الكلمات. ما هذه الكلمات؟ طالما تتعرف على 4 كلمات من هؤلاء، عندها سأستمع لكل ما تقول. ولكن في تفكير نفسيان، ما نوع هذه الكلمات؟ لحسن حظي أعرف بعضا منها. حسنا، أنا شخص غبي مثل المغفل. قرأ الكلمة أنا شخص غبي، والجميع كانوا ينظرون إليه بغرابة، وفجأة انفجر الجميع وهم يضحكون. ماذا قال؟ أقال أنا غبي؟ أيها الوغد، غادر من هنا، إنه لا من الإحراج رؤيتك. ما الذي حدث؟ التلميذ شين، يبدو أنك ماهر في الخطوط والتخطيط. أجل، لن أجرؤ على قول أنني ماهر، أنا فقط أفهم قليلا. حسنا، لدي كلمة هنا تلاميذي لم يستطيعوا التعرف عليها، وأتمنى من التلميذ شين أن يساعدهم. وفي هذه الأثناء في تفكير نفس بطلنا، يبدو أنه ليس فقط سيد المدينة الحالي الذي يكره عائلة الإيريال، حتى سيد المدينة السابق يفعل. ويا أعزائي، منصب سيد مدينة شيانيو كان في الأصل ممنوحا للأخ الأصغر للإيريال، لكن بسبب الخلافات مع الإمبراطور اضطر الأخ الأصغر على التخلي عن منصبه قبل 11 سنة، وعندها الإمبراطور قد سلم منصب سيد المدينة إلى شخص آخر. ومنذ ذلك الحين كل جيل من أسياد المدينة، والكونفوشيوس المشهور شينغ بويان لم يكن استثناء، وقد كان دائما معاديا لقصر الأريال. من معلومة، الكونفوشيوس مثل شخص لديه دكتوراه في عصر الصين القديم. وفي هذه الأثناء تنهد بطلنا قائلا حسنا، بما أن السيد شينغ يريد إخباري، عندها سأعطيه محاولة. هذا جيد. بدأ شينغ بالكتابة. انظروا، إن خط يده جميل، لكن ما هي هذه الكلمة؟ لا أعرف. سيد شينغ كان يحب دراسة الآثار القديمة، هذا يجب أن تكون كلمة قديمة، وبالتالي فهي نادرة. وفي هذه الأثناء اندهش مولان وبطلنا، ولكن في تفكير نفس بطلنا، هذه الكلمة هي معروفة لدي، لكن في هذه الحقبة ربما سيكون نطقها مختلف. وسرعان ما بدأ يان بالتفاخر. أنت لا تعرف هذه الكلمة، أليس كذلك يا شين لانغ؟ سيد شينغ، إذا كان حدسي صحيحا فأنت لا تعرف كيفية نطق هذه الكلمة. يجب أن تعلم معنى هذه
الكلمة على أساس نطقها وكتابتها، لكن الحروف غير معروفة. أوه نعم هذا صحيح، لكن معرفة المعنى أهم من معرفة كيفية النطق، أليس كذلك؟ ولكن في تفكير نفس بطلنا ليكن ذلك هو الحل. إذن يا له من صدفة أن أعلم كيف تنطق هذه الكلمة، وفي تفكير نفسه يمكنني قول ما أريد. مستحيل، معلمي قال أن الكلمة يمكن فقط معرفته عن طريق كتابتها وحروفها، لذا فمن المستحيل لأي شخص أن يعرف كيف تنطق. تريت يا يان، إذا كنت أعرف كيفية تنطق هذه الكلمة وما معناها، عندها ما رأيك في صفع نفسك؟ ماذا؟ إذا كنت لا تعرفها أو خمنتها خطأ، حسنا عندها سأصفع نفسي. إذن هذا جيد لتنطق الكلمة ولنعرف، وكل الأشخاص هنا سيكونون شهودا. وفي هذه الأثناء مد بطلنا إصبعه. هذه الكلمة لديها نفس النطق مثل نينجا. إذا قلت أنك تعرف نطقها، هل هذا يعني أن هذا النطق صحيح؟ ومن يمكن أن يثبت ذلك؟ ومعنى هذه الكلمة يجب أن تكون مثل معنى الشوكة، ولكن في هذه الأثناء هذا مستحيل. كيف له معرفة معنى كلمة غير كاملة؟ يا سيدي هو فقط اخترع هذه الكلمة، أليس كذلك؟ ولكن في تفكير نفسه يمكنني أن أرفض جواب شي لانغ، ولكن هنا أشخاص قد درسوا هذا النقش الكاملة، وإذا تم إمساكي فسمعتي ستخرب. يمكنني فقط أن أقول الحقيقة في هذا الموضوع. يان شيونغ، إذا كنت تريد لوم أحد فيجب أن تلوم نفسك للقفز إلى موضوع لا تفقه فيه شيء. فجأة ابتسم. سيد شين له حقا مهر فيما يتعلق بالكلمات، ويمكنه حتى معرفة مثل هذه الكلمة الغامضة، ويمكنه معرفة كيفية نطقها. يا له من شخص ذو مستقبل مشرق. ماذا يا سيدي؟ هل الجواب صحيح؟ اندهش الجميع. كم مذهل هو هذا، ألم يكن مغفلا من قبل؟ خطأ، كل هذا خطأ. ولكن في هذه الأثناء من منظور بطلنا اقترب من يان. أرى أنك لا تعرف كيف تتحدث الآن. ماذا يا معلمي؟ ماذا يجب أن أفعل؟ شين لانغ، سأتذكر ما زالت اليوم. وبالفعل صفع يان نفسه وسرعان ما غادر قائلا وداعا أنا ذاهب. ومن منظور جين، يا شين لانغ، إنه الوقت لكي تأخذ مولان لترى والديك. نعم أبي، في القانون، أنا سأذهب. هيا إذن افتحوا الأبواب. ولكن في هذه الأثناء فجأة مهلا تدخلت شولين وهو غاضب. أيها الفتى، أنت حقا مثير للاهتمام، سوف أتذكرك. شكرا لك على المجاملة. ويا أعزائي، لم يظهر والدا شين لانغ في الزفاف لأنهما خافا أن يحرجا وبسبب خلفيتهم الصغيرة. وفي هذا الوقت الاثنان قد جلسا بحضر في مؤخرة القاعة، رغم أن أفراد قصر الأريال كان جيدون معهم، لكنهم ما زالوا يشعرون بالإحراج بسبب مكانتهم، ولم يريدا أيضا ارتداء الملابس الغالية المرسلة من قبل الأريال لخوفهم على هذا الملابس سيتم تلفها، ولهذا بقيا في الملابس القديمة. ولكن في هذه الأثناء فجأة يظهر بطلنا ومولان أمامهما، وسرعان ما يشتم بطلنا في الأرض. هذا الطفل يطلب الرضا من والديه رغم أنه لم يكن صادقا. وسرعان ما لحقته مولان. أجل، الابن في القانون، تحيي والديهما في القانون. وعندما رأى بطلنا مولان وفي تفكير نفسه، ماذا؟ أليس هنالك تحيز ضد والدي الفقيرين؟ يا لجمالك، لا يمكنك فعلها، لا يمكنك فعل هذا. شكرا لك يا أمي في القانون. كما هو متوقع من زوجتي، جميلة من الداخل وكما هي من الخارج. هيا يا شين لانغ، تعال لنقدم الشراب لوالدي ولوالدتي في القانون، وإذا كان والدي في القانون ليس بخير يمكنه شرب خمر الأرز الحلوة. حسنا، أنت ووالدي في القانون ربما لديكما شيئا لتناقشا فيه، لذا أنا سأذهب إلى الخارج لأحيي الضيوف. يا عزيزتي، سيكون هذا جيدا. وبعد مغادرة جين مولان، عائلة شين لانغ كان لديها الكثير لتقوله، وبعد هذا عائلة شين غادروا إلى المنزل باستعمال العربة خوفا من إزعاجهم. وبعد ذلك عاد شين لانغ إلى غرفة العريسين بسرعة احتجاجا من أخيه. أخي، لا داعي أن تودعنا، اذهب إلى غرفتك، وليلة مزهرة وتستحق أكثر من هذا الوداع. وفي داخل غرفة العروسين كان بطلنا جالسا في غرفته، وفجأة دخلت مولان. إنها جميلة جدا. تقدمت مولان وجلست بجانب بطلنا، ولكن في تفكير نفس بطلنا، إنها جميلة حقا. هل أنا أحلم؟ هل أنا تزوجت بشخص مثلها؟ يا شين لانغ، أداؤك اليوم مختلف تماما عن الشائعات. عانيت من مرض
خطير في عائلة شو، وكدت أن أموت مرة تقريبا، وبعدها أصبح ذهني منفتحا فجأة. حسنا يا شين لانغ، هناك بعض الأشياء التي أريد توضيحها لك. أجل قولي ما تريدين. يا شين لانغ، لا أخطط للزواج في حياتي، وأريد تكريس كل شيء لعائلتي. لقد اضطررت إلى تجنيد صهر فقط بسبب الزواج القسري لعائلة شو، ونحن زوجين بالاسم فقط لبقية حياتنا، ولا نتزوج أبدا من أي شخص آخر. هذا صحيح، كيف يمكن لامرأة فخور مثل مولان أن تشارك الغرفة مع رجل بشكل عرضي؟ ولكن في هذه الأثناء في تفكير نفس بطلنا، لكي تكون معها حقا يجب عليك أن تفوز بقلبها أولا. يمكنني تفهم ذلك الآن. لكنني ظلمت يا زوجتي. حسنا، الليلة هي ليلة زفافك، لا يمكنني تركك بمفردك. فجأة قامت مولان. شياو بينغ تعالي. وسرعان ما استخدم بطلنا عينه. ماذا؟ خادمة جين مولان الشخصية شياو بينغ البالغة من العمر 18 عاما. السيدة جين مولان كريمة للغاية وعميقة التفكير. يا شياو بينغ، الليلة هي ليلة زفاف هذا العم، وعليك أن تخدميه جيدا. نعم يا سيدتي. هذا ليس جيدا. يا شين لانغ، لا يمكنني أن أكون أنانية جدا، ولا يمكنني أن أضيع حياتك. الليلة ستكمل زواجك مع شياو بينغ، وستلد طفلا في أقرب وقت ممكن، وسيكون عليك شرح ذلك لوالديك. انصدم بطلنا صدمة عمره. نظرا لأن السيدة كريمة جدا، فسيكون ذلك عدم احترام لزوجها. ولكن شياو ليلة ربيعية تساوي 1000 قطعة ذهبية. لا تضيع الوقت، هي ساعديني في خلع قميصي. وعندما قال بطلنا هذه الكلمات ارتبكت مولان وخرجت من الغرفة. أيها العم شياو شي أو بينغ هنا. ولكن الفتاة كانت متوترة، وفجأة بدأت بالبكاء. شياو بينغ، ألا تريدين ذلك؟ انفجرت بينغ بالبكاء. ولكن في تفكير نفس بطلنا، جين مولان لا تحبني، وشياو بينغ لا تحبني أيضا. انسى الأمر، فالبطيخ الملتوي ليس حلوا. حتى لو كنت أنا شين لانغ أريد الزواج، فسوف يصبح مع مولان حتى لو اضطررت أن أبقي 10 سنوات أخرى. حسنا، اذهبي للنوم في الغرفة المجاورة. وقبل أن يقولها بطلنا لم تصدق الفتاة وهربت. أنا حقا لا أتردد، فأنا شين لانغ ما زلت مثل هذا السيد. إذا هذا كل شيء. لقد دخلت قصر الأريال في الأصل لحماية عائلتي ونفسي، والآن حققت ذلك، لذا لا يمكنني أن أكون جشعا جدا. حسنا، إذا سأنام. وفي صباح يوم التالي في قصر الأريال، وتحديدا في طاولة الطعام. زوجي، من المفترض أن أذهب إلى منزلك معك لمقابلة والدي، لكن لا يمكنني المغادرة بسبب الشؤون العسكرية. أي يمكنك مساعدتي في إحضار بعض الهدايا للمنزل لاحقا؟ حسنا. وأيضا زوجي، إذا كان لديك أي أفكار وأهداف في المستقبل يمكنك التحدث إلى المحضية. ولكن ليس لدي أي من هذا. كيف لا يكون لديك هدف لنفسك؟ في هذه الحالة لدي هدف كبير للغاية. ما هو؟ قتل عائلة شو وجعل تشيان شو يبكي ويركع أمامي. وفي تفكير نفس مولان، أين طموح الإنسان؟ أين شهامة الرجال؟ يا زوجي، هل من الجيد حقا أن تبلغ عن خزيك هكذا؟ يجب أن يأكل زوجي كعكتين إضافيتين. فعائلة شو متزوجة من عائلة تشانغ، وهناك عائلة شو تقف خلفهم، وقصر الأريال لدينا غير قادرة على التحرك. إذا هل يمكنني الذهاب وقتل تيان هينغ أولا؟ ولكن أخشى أن هذا لن ينجح. لماذا؟ حسنا، لأن تيان هينغ هو أحد الأسرى ل1000 جيش في مدينة شوان أو، وهو ينتمي لسيد مدينة شوان أو، وانضم أيضا إلى عائلة تشانغ. إذا تحرك قصر الأريال الخاص بنا، فهذا يعادل الانقلاب على منزل سيد المدينة ومعارضة القواعد الجديدة، لأنه لا يسمح للنبلاء بالتدخل في شؤون الحكومة المحلية. أليس قصر الأريال قوي جدا؟ لماذا لا يمكنكم فعل هذا وذاك؟ لذلك أشعر حقا بالأسف من أجلك. إذا في هذه الحالة سأستخدم هويتي كصهر قصر الأريال لأتسبب في المشاكل لتيان هينغ، ولا تقولين لي أنك لا تستطيعين حتى فعل ذلك. ليس تماما. ما الذي ستفعله يا زوجي؟ ولكن فجأة ذهب بطلنا قائلا: أنا ممتلئ، خذي وقتك في تناول الطعام، سأدعك لوحدك الآن يا زوجتي. وفي تفكير نفس مولان: يا زوجي، هل أنت متحرك جدا لتحقيق انتقامك لدرجة ليس لديك حتى الوقت لتتحدث مع زوجتك الجديدة؟ وفي هذه الأثناء في قصر الأريال شوانو، والدا زوجتي، من فضلكما تناولا الشاي. شين لانغ، ما هي خططك اليوم؟ لقد عمل والد زوجتي بجد من أجل الاعتناء بي، ويعتبر الانضمام إلى قصر الأريال أكثر مما استحقه، واليوم أريد أن أعود إلى
إلى المنزل وأقضي بعض الوقت مع أمي وأبي وأقوم بواجبي كابن لهما. وفي تفكير نفسه من الأفضل عدم إخبار الإريال وزوجته بالانتقام أو شيء من هذا القبيل، فهذا سيجعلني أبدو تافها للغاية. إن بر الوالدين يأتي أولا، وهذا ما ينبغي أن يكون عليه الرجل. اذهب واجلب هديتين لوالديك أيضا. نعم شكرا لك يا والد زوجتي، سأغادر الآن. وبعدما غادر بطلنا تنهدت زوجة جين قائلة: أرى أن شي لانغ جيد ومستقيم جدا. أجل نعم، ولم يفقد قصر الأريال ما واجهه الليلة الماضية، وهو مختلف تماما عن الشائعات. وفي هذه الأثناء من منظور بطلنا: هيا احضروا لي عربة واتبعوني إلى المنزل. عند المرور بجانب عصابة الملابس السوداء توجهوا مباشرة للداخل، لدي شيء لأفعله مع تيان هينغ. نعم لك ذلك يا سيدي. ولكن في هذه الأثناء ماذا؟ رأى بطلنا جوادا. يا له من حصان. بما أنني سأتظاهر بأنني تلقيت صفعة على وجهي، فقد أركب هذا الحصان الجيد وأذهب. انتظر، لا نحتاج لأخذ العربة بعد الآن، سأذهب على هذا الحصان. وبعد ذلك بدقيقتين كان بطلنا يحاول أن يصعد الحصان، ولكنه كلما حاول سقط. هذا مؤلم. وكان الحراس ينظرون إلى بطلنا، وعندما لاحظ بطلنا: الجو مشمس اليوم، دعونا نخرج في عربة. لم يستطع بطلنا ركوب الحصان. وبعد مرور نصف ساعة من منظور عصابة الملابس السوداء: انظروا هنالك عربة قادمة. توقف، هذا مكتب الجيش المدني، من يجرؤ على التعدي وإلا فإننا سوف نطلق السهام. ولكن فجأة: توقفا لا تطلقا السهام، دعوهم يدخلوا. ماذا أيها الرئيس؟ هل أنت مجنون؟ أتريد الموت؟ انظر إليه بوضوح، إنه سلاح الفرسان من قصر الأريال. أسرع وابلغ الزعيم. وبالفعل سمحوا لبطلنا الدخول. نزل بطلنا من العربة: سيد تيان، كيف حالك؟ انظروا من أتى. سيد شين، كيف حالك؟ إذا كنت بحاجة إلى أي شيء أرسل شخصا ليأتي، لست بحاجة للمجيء بنفسك إلى هنا. ولكن في تفكير نفس تيان: لقد تزوج شين لانغ الليلة الماضية فقط، وها هو يأتي في الصباح التالي ليسبب المشاكل، ويا له من وغد ماكر حقا. ألم يرغب السيد تيان في اعتقالي قبل أيام قليلة؟ وها أنا الآن أوصل البضائع إلى باب منزله الآن. كان سوء فهم، من فضلك لا تأخذه على محمل الجد يا سيد شين، وأدعو السيد شين للدخول وتناول بعض الشاي. وفي الداخل: هيا، لم تقل ما سبب زيارة السيد شين هذه المرة؟ أنا هنا من أجل دين 1000 عملة ذهبية. إذا كنت رجلا فعليك تسديد ديونك، وإذا لم تسدد ديونك فأنت تعلم ما الذي سيحدث. يا شي لانغ، انظر لهذا، لقد حرقته. انظر، إنه يحترق أمام عينيك. إذا الآن ما هي ديون 1000 قطعة ذهبية؟ لا أعرف على الإطلاق، لقد نسيت منذ فترة طويلة، ولا يوجد شيء من هذا القبيل. ولكن في هذه الأثناء فجأة ينتبه بطلنا لدخول شخص. الزعيم تيان، أنت مدين لي ب1000 قطعة ذهبية، كيف نسيت؟ أنت أيضا أحرقت إيصال الدفع. كم هو جيد هذا، لقد اختفى الدليل، وسيعتقد الناس أنني تخليت عن الأموال لك. هيا، ألا يخطط الزعيم تيان لسداد ديونه؟ ماذا؟ سأدفع لك الأموال، أنا تيان هينغ، عملت في هذا المجال لسنوات عديدة، ولم أرى قط مثل هذا الشخص الوقح مثلك. ولكن يجب أن أهدأ. يا لك من كوميدي، اذهب واحضر 1000 قطعة ذهبية. هيا أسرع، هيا اجلب. نعم يا سيدي. وبعد مدة بالفعل أحضروا المال بأكمله. السيد شين، هذه هي أموالك، تحقق منهم. وعندما نظر بطلنا إلى المال: نحن معارف، لذا لننسى الفائدة. أيها الوغد، لم تبتزني ب1000 قطعة ذهبية فقط، بل وفرضت فائدة. يقوم الإخوة بتسوية ديونهم بشكل نظيف، سأدفع الفائدة أيضا. هذا فائدة 100 قطعة ذهبية للسيد الشاب شين، تحقق منهم. حسنا. هنالك أي شيء آخر أيها السيد الشاب شين؟ حسنا، ماذا عن تيان شيسان؟ لماذا تبحث عنه أيها السيد الشاب شين؟ ذهب بالأمس لاعتقال والدي، وظل يقول إنه يريد قتل عائلتي بأكملها. سأقوم بكسر ساقيه. التنمر كثير جدا، التنمر كثير جدا. كان هذا اللعين مثل الكلب الصغير منذ يومين، لكنه يتجرأ اليوم على التنمر علي وأنا تيان يانغ. شيسان في الواقع سأل السيد الشاب شين، يا له من خيانة. عندما يعود سأكسر ساقيه بالتأكيد، لكنه ذهب إلى مدينة بايلينغ الليلة الماضية، ولن يتمكن من العودة إلى بعد شهر.
شهر أو شهرين. يا له من مصادفة، دعنا ننسى ذلك هذه المرة. لكن أيها الزعيم تيان، من فضلك تذكر أن تخبرني عندما يعود، فما زلت أنتظر كسر ساقيه. أجل بالتأكيد. هيا لنذهب أيها الحرس. وبعدما غادروا جن جنون تيان. أيها الوغد، كيف تجرؤ؟ فليقطع أو يحرق الكرسي الذي جلس عليه. نعم يا سيدي. غضبي، كيف أتعامل مع غضبي؟ وفي هذه الأثناء فجأة ظهر شيسان. لا يجب أن يغضب أبي. شين لانغ مغرور بنفسه للغاية، وسوف يعاقب من قبل الأريال شوانو. وربما لم يمر وقت طويل قبل أن نسمع نبأ موت شين لانغ المفاجئ. إنه لأمر لا يصدق مدى سرعة تحول القمامة التي لا قيمة له إلى وقح لهذه الدرجة. يا بني، لا تخرج هذه الأيام. أبقى في العصابة وافعل الأشياء دون إظهار وجهك. حاضر يا أبي، حاضر. ولكن فجأة، مرحبا تيان شيسان، أنت سريع جدا. لقد عدت من مدينة بايلينغ في لحظات. هل قطعت 1000 ميل في ثانية؟ ماذا؟ ألم تذهب يا شين لانغ؟ لقد أخذت عشرات الأشخاص إلى منزلي واقتحمته، وأردت اعتقال والدي وأخي الأصغر. وإذا لم يصل شونغ جين في الوقت المناسب، أخشى أنهم لم يعرفوا كم سيكونون بائسين، ولهذا سأقوم فقط بكسر ساقيك. هذا ليس كثيرا، أليس كذلك؟ كما قلت أيها الزعيم تيان، بمجرد عودة تيان شيسان ستقوم بكسر ساقي بالتأكيد. هيا أنا أنتظر، افعلها الآن. ولكن في تفكير تيان شيسان هو ابني بالتبني، وضربه هو بمثابة ضربي في وجهي. هل تعتقد حقا أنني خائف منك؟ ولحسن الحظ هرعت إلى عائلة شانغ الليلة الماضية، وأعطيتهم 35% من عائدات الكازينوهات الخمسة مقابل دعم عائلة شانغ. وأنا لست خائفا من قصر الإريال الخاص بك. جن جنون تيان، وبيده لكم الطاولة وبلكمة كسره، وسرعان من دفع الجنود ليحموا بطلنا. شين لانغ، لا تتنمر على الآخرين كثيرا. وثم عندما أردت قتلي وعائلتي بأكملها، هل فكرت يوما ما هو التنمر المبالغ به؟ أنت مجرد صهر لا لزوم له ومغرور للغاية، والإريال يحب الناس مثل أبنائه، وعندما يحين الوقت للتصرف وقتل الأقارب فهذا يعتمد على ما تفعله. أنا تيانغ هينغ، أنتمي لجيش مدينة شوانو الذي ينتمي إلى منزل سيد المدينة، وسيد المدينة هو المسؤول عن معاقبتي، وإذا حاول قصر الإريال العبث فذلك خارج عن سلطته. شين لانغ، أردت في الأصل أن أكون لطيفا معك وأعطيك وجها وحتى أن أكون صداقات معك، ولكن إذا تجاوزت حدودك وتجاهلت لطفي فلا تلومني على تمزيق وجهك. الزعيم تيان، دعني أسألك للمرة الأخيرة، هل أنت على استعداد لكسر ساقي تيان شيسان؟ إذا كنت تريد فعل ذلك فافعل ذلك بنفسك، أو دع محارب الإريال الذي خلفك يفعل ذلك. شين لانغ، كنت في الأصل ودودا، فلماذا احدث كل هذه الجلبة؟ صدق من قال يخسر الناس ماء الوجه بأنفسهم. الزعيم تيانينغ، الوقت متأخر قليلا اليوم، ولا يزال يتعين علي زيارة والدي غدا. ماذا تعني بغدا؟ غدا سأجعلك تكسر ساقي تيان شيسان أمام عيني وتبتلع ما قلته اليوم بطاعة. يا له من كلام كبير. أنت مجرد صار في قصر الإريال، لذا توقف عن التفاخر بنفسك. حالتك أعلى بقليل من الخدم، ولا يمكنك فعل أي شيء لي. حسنا، قل ما شئت. وعلى أي حال الغد سيأتي قريبا وسنرى النتيجة. حسنا، سننتظر ونرى. خذها ببساطة. ويا أعزائي، بعد خروج بطلنا من عصابة الملابس السوداء، قاد شين لانغ عائلته للعودة إلى منزله دون توقف. وفي منزل بطلنا، يا بني، كيف عاملك سيد قصر الأريال؟ أمي لا تقلقي، سيد قصر الأريال لطيف جدا معي ولم يتم التنمر علي. خذي هذا الهدية البسيطة يا أمي. يا أخي، اشكر زوجتك نيابة عني. وأيضا يا أبي، بهذا المال ابني منزلا جديدا لعائلتي باستخدام الطوب والبلاط الجيد. دالانج، لا تأخذ المال من قصر الأريال، ولا تدع الناس يعتقدون أنك تنفق المال على كل شيء. أبي، ابنك يكسب هذا المال من خلال تركيبة الصبغة، ولا علاقة له بقصر الأريال، فلا تقلق. بناء منزل كبير حتى تمكن من العيش فيه عندما أعود، وإذا عادت مولان معي فمن المستحيل العيش في هذا المنزل من القش، أليس كذلك؟ حسنا، دالانج خاصتنا واعد. ويا أخي شين
شين جيان عندما يتعافى جسدك سيخرج أخوك وسيكون لديك مستقبل أمامك. هي انتظر حتى أصبح قويا وسيتزوج من أرملة ليو كبداية. ولكن في تفكير نفس بطلنا لا تزال مثال أخي الأصغر ساميا جدا. وبعد مرور مدة من الزمن في الغروب، أبي أمي ابنكم سيعود إلى قصر الأريال. لانغ إير كن حذرا على الطريق. لا تقلقي يا أمي. وعندما غادر بطلنا دالانغ لدي شيء لا أقوله لك، شيء ما حدث لشاء، الوضع ليس جيدا اذهب لتراه. ماذا؟ كان داشا الصديق الوحيد لسلف شين لانغ، ومثله مثل شين لانغ السابق كان معدل ذكائه منخفضا نسبيا. كان يحب الأطفال في القرية التنمر على شين لانغ، ولذلك يستخدم داشا جسده لحماية شين لانغ من الحجارة. كان داشا يزن 6 كيلوغرام عند ولادته، حتى لو لم يكن لديه ما يكفي من الطعام كل يوم، فقد نما إلى 218 سم. وعلى الرغم من طوله إلا أنه بسيط ونقي وغير مؤذن ولا يقاتل أبدا، لكن داشا عانى أيضا من حياة سيئة. فبعد 3 سنوات من وفاة والدته أثناء ولادته، تزوج والده من زوجة أبيه، ومنذ ذلك الحين تتم لا يستطيع النوم إلا على الأرض في الفناء، ولا يأكل سوى دقيق الذرة المطهو على البخار. ولو لم يكن قادرا على العمل لكان قد طردته زوجة أبيه منذ فترة طويلة. وبعد سماع حادثة داشا، قاد شين لانغ العرب إلى منزل داشا في قرية ليفينغ إي دون توقف. وعندما وصل، أين داشا؟ الأبله الثاني، لماذا أنت هنا؟ وفي تفكير نفس الأم، محارب، كنت أنسى أن شين لانغ أصبح داشا ذهب للعمل، ما خطبك يا شين لانغ؟ واتضحت هذه الأم زوجة والد داشا. ماذا ذهب للعمل؟ ولكن ألم تقل أمي أن شيئا حدث له؟ حسنا، أين يعمل؟ سأذهب إليه وسأعطي داشا مبلغا من المال، وعليك أن تدعيه يأكل كل يوم كما تعلمين. لا تقلقي يا شين لانغ، سأطعم داشا كل يوم وأعطيه اللحم. ولديك ضمير طيب، ولا تنسى أصدقائك عندما تصبح ثريا. داشا أخشى أنه كان سيتعفن حتى الموت في وداد منذ فترة طويلة. واتضح أن هذا الشخص الأخ الغير شقيق لداشا. ماذا قلت؟ بسرعة اذهبوا للبحث عن داشا. وبعد مدة، يا سهر الأريال، هنا لقد وجدته. ماذا؟ داشا لحسن الحظ ما زال يتنفس. داشا أنا هنا لإنقاذك. الأبله الثاني، لقد جئت، افتقدتك كثيرا. نعم أنا هنا، ما خطبك؟ كيف أصبحت بهذا السوء؟ كان الأخ الأصغر شقيا وأثار نمرا كبيرا على الجبل، وذهبت لإنقاذه، لكن النمر الكبير ضربني عدة مرات وكسر عدة عظام، ولم يكن لدى أبي مال لعلاجي، لذلك وضعني هنا. ولكن في تفكير نفس بطلنا الغاضب، أنت غبي جدا. أخاك الأصغر يتنمر عليك كل يوم، إما أن يلقي الأوساخ في طعامك، أو التبول في سريرك، أو إلقاء نظرة خاطفة على النساء اللواتي يستحمون. كلها أشياء يوقعها بك، ومع ذلك ما زلت تحمي هذا الأخ الأصغر. الآن من أجل إنقاذ ذلك الأخ اللقيط أصبت من النمر، وألقى بك والدك هنا لتموت. أوغاد وحوش، حتى الوحوش ليس بهذا السوء. لن ولن بصفتي شين لانغ لن أغفر لهم أبدا. يا داشا لكم يوم ألقى بك هنا. يد واحدة لا تكفي. وبمعنى آخر، لقد ألقى به بمفرده لأكثر من 6 أيام، ولم يأكل ولم يشرب كل يوم، واستمر في فقدان الدم. الأبله الثاني، أنا سأموت. في البداية كنت قلقا من تعرضك للتنمر، لكن الآن كل شيء على ما يرام، لقد أصبحت قويا. لم يتحمل بطلنا، وبدأ الدموع بأن يظهر في عينيه. وفي تفكير نفسه، حتى الآن ما زلت قلقا علي، يا له من أحمق بالكامل. هل يوجد أحد في هذا العالم لا يتعرض للتنمر؟ حتى لو كنت كذلك الآن فسأظل أتعرض للتنمر. ولكن جن جنون داشا وبدأ بالصراخ. لا نسمح لكم بالتنمر على الأبله الثاني. دفع داشا الحراس ومسك بطلنا. لا تتنمروا على الأبله الثاني. أنا بخير يا داشا، أنا بخير، لا تؤذي نفسك. ولكن في هذه الأثناء فقد داشا وعيه. داشا لا يمكنك أن تموت هكذا. يجب أن ندع والدك يرى مدى قوتك، وأن أجعلهم يندموا على ذلك. نعم، أريد أن يعرف والدي أنني مفيد، ويمكنني دعمه عندما يكبر. ولكن في تفكير نفس بطلنا، حتى في هذا الوقت ما زال يفكر داشا بالاعتناء بوالديه. هيا ضعوه في العربة. نعم يا سيدي، لك ذلك. ويا أعزائي، شين لانغ الذي ظل الليل كله وهو يفكر، لم يأخذ داشا إلى منزل باجيو مباشرة، بل ذهب إلى منزل داشا أولا. وعندما دخل، شين لانغ
لانغ، أنت قاسٍ جدا لتتخلى عن داشا. هل ما يزال لديكم أي ضمير كإنسان؟ ليس الأمر أننا لا نستطيع علاج داشا، بل لأننا لا نملك أي مال حقا، لذا لم يكن لدينا سوى ذلك. وكل شخص في الجبال هكذا، ليس عائلتنا فقط. أجل مثل هذا الأحمق سيموت بمجرد موته، فما الفائدة من الشفقة حتى أنت؟ ولكن اقترب بطلنا من الطاولة وفجأة مسك الطاولة وقلبها. الأبله الثاني، ما الذي تفعله؟ وسرعان ما ركل الابن. هذا مؤلم أيها الوغد. وعندما كان الابن يبكي ويصرخ: ابني هل أنت بخير؟ أنت ما قيمة معاناتك هذا مقارنة بداشا؟ أيها الأبله الثاني، كيف تجرؤ على لمس ابني؟ مجرد سهر بلا قيمة. أيها الوغد، يجب أن تتعفن مع داشا. أيها الشيء الأسود من الوحش، قمامة معاق عقليا، ركل حمار دماغه. ابتعدي، أنا لا أضرب النساء. وعندما دفع بطلنا الأم، وقعت الأم وانسكب الماء الساخن في وجهها. شين لانغ، ما الذي تفعله؟ لا تعتقد أنك إذا أصبحت صهر عائلة شو سأخاف منك، سأقوم بمقاضاتك. صهر عائلة شو اختفى منذ فترة طويلة. إذا كان لديك القدرة فيمكنك مقاضاة قصر الأريال. أسمعتي قصر الأريال؟ ماذا قصر الأريال؟ بعد عودة زوجك أخبريه أنني في قصر الأريال شوانو، ويمكنه البحث عني في أي وقت. هيا أيها الحراس لنذهب. وبعدما خرج بطلنا شين لانغ من منزل داشا، هرع عائدا إلى قصر الأريال مع داشا. قصر الأريال شوانو مليء بالموارد الطبية، والعودة إلى قصر الأريال لتلقي العلاج هو الخيار الأفضل. وبعد مدة في مدخل قصر الأريال شوانو أوقف مجموعة من الحراس العربة. أوقفوا العربة. ماذا هناك؟ من أنت ولماذا توقفني؟ تفتيش روتيني. تحققوا من العربة. واتضح أن هذا الشخص قائد الحرس الداخلي لقصر الأريال شوانو، ونائب القائد جين شينغ، وأحد المرشحين الخمسة لصهر الأريال. وعندما فتشوا العربة: أيها القائد، هناك شخص في العربة. شين لانغ، أنت جريء جدا. صحيح أنك متزوج من قصر الأريال، لكن ما هو حقك في جلب الناس إلى قصر الأريال عرضيا؟ هل هذا هو الفناء الخلفي الخاص بك أم ماذا؟ هيا اطردوا هذا الشخص المجهول ولا تسمحوا له بالدخول. ولكن صرخ بطلنا قائلا: من يجرؤ؟ احملوا هذا الشخص المصاب للداخل. ولكن لمن نسمع ولمن لا نسمع؟ وفي هذه الأثناء في تفكير نفس بطلنا، ربما لا يختلف الموقف الحقيقي لهذا الشخصين اتجاهي عن موقف جين شينغ. سيتبعوني ويحافظون على سلامتي، لكن لن يستمعوا إلي عندما يحدث شيء ما. شين لانغ، ليس دورك اتخاذ قرارات في قصر الأريال، فتسرير دوريات قصر الأريال متروك لي. ما الذي تنتظرونه؟ اطردوا هذا الرجل خارجا بسرعة. تبا، أنا الآن في الواقع وحيد في قصر الأريال. وفجأة ركب بطلنا العربة. حسنا، سأخذ أخي إلى مدينة شوانهو لعلاج إصاباته. حثالة سرق المال وتحرش بالخادمة، يعتقد أنه إذا دخل قصر الأريال بصفته الصهر فسيكون السيد. أي نوع من الأشياء أنت يا شين لانغ؟ ولكن فجأة يظهر مولان ووالده. لماذا يوجد الكثير من الضوضاء عند البوابة؟ أجل يا جين شينغ، ما الذي حدث؟ سيدي وسيدتي، أراد الصهر إدخال شخص غريب إلى قصر الأريال، وأوقفته لأن ذلك مخالف للقواعد. شين لانغ، ما الذي يحدث؟ يا أبي، في القانون الشخص الذي في العربة هو صديقي الوحيد وهو يحتضر، وإذا لم يسمح له دخول قصر الأريال للعلاج سأخذه إلى المدينة لعلاجه. هل هذا صحيح؟ اذهب واحضر الطبيب الآن، ومن المهم إنقاذ الأرواح. وفي هذه الأثناء ركبت مولان العربة. يا شين لانغ، أنت لست معتادا على قصر الأريال، لذا دعني أقود العربة. مولان، أنا آسفة يا زوجي، لقد جعلتك تشعر بالظلم. ماذا؟ ما الذي كنت أفكر فيه الآن؟ عائلتي مولان هنا في قصر الأريال، كيف يمكنني أن أكون وحدي؟ ولكن أيها الآنسة الصغيرة، لا يسمح للغرباء الذين لا يتبعون القواعد بالدخول إلى قصر الأريال. فجأة مسكت مولان الصوات. أنت استدر. الآنسة الصغيرة، ماذا؟ حسنا. وعندما التف ضربته مولان بالصوات، ومن قوة الضربة كسر الضرع وجرح جسده. لقد ضربتك لسببين، الأول هو أنك رفضت إنقاذ شخص وانتهكت أخلاق قصر الأريال شوانو الخاصة بنا، وثانيا شين لانغ هو زوجي، أي أنه سيد
أؤيدك، وموقفك غير محترم بما فيه الكفاية. يجب عليك تصحيح موقفك في المستقبل. مفهوم يا آنستي، مفهوم. حسنا، إذا لنذهب. وبعد دقائق إصابته من قبل نمر وليس خبير فنون قتالية، لذلك ليس من الصعب تحديد تناسق نقاط النزيف بين السطح والإصابات الداخلية. واتضح أن هذا الشخص طبيب في قصر الأريال أنزاشي، وبعد ذلك سيتم تصريف الدم والاستمرار في توصيل العظام المكسورة، وبعدها لا توجد مشكلة فيه. وفي هذه الأثناء في تفكير نفس بطلنا، المهارات الطبية لهذا الطبيب أنزاشي غير عادية، ويتم تحديد موقع الجراحة بدقة. الطبيب آن، هل يمكن علاجه إذن؟ أجل الآنسة، لا توجد مشكلة، يمكن علاجه، لكن الأمر سيستغرق بعض الوقت وسيستهلك بعض الموارد الطبية الثمينة. جسد هذا الرجل الضخم قوي للغاية، لو كان شخصا آخرا لكان قد مات منذ فترة طويلة. حسنا، سأحضر الدواء. وفي هذه الأثناء تنهدت مولان. زوجي، أخاك الأكبر ليس في خطر بعد الآن. إنه داشا وليس أخي الأكبر. إذا كان أخي الأكبر فسأكون غبيا حقا. إنه الأبله الكبير وأنت الأبله الثاني، ألستم إخوان؟ من معلومة، داشا تعني الأبله الكبير، ولكن في تفكير نفس بطلنا، أنت جميلة وعمرك 63 عاما وكل ما تقولينه صحيح. ولكن في هذه الأثناء دخل الوالد شي لانغ. والد زوجتي، تعال معي إلى المكتبة. قصر الأريال، شوانو المكتبة. شي لانغ، هل تعرف خطأك؟ والد زوجتي، إذا كنت تتحدث عن داشا فأنا أعتقد أنني على حق. داشا هو صديقي الوحيد الذي كان يحميني منذ كنت طفلا، وقصر الأريال هو أفضل مكان لمعالجته، وإذا رأيته مصابا ويحتضر ولم أنقذه فكيف سينظر إلي والد زوجتي؟ شي لانغ، أنت قوي للغاية، ليس فقط أنك تعلب وتتظاهر بأنك نمر وتنتزع العملات الذهبية من تيان يانغ، بل حتى أنك قمت بكسر ساقي ابنه بالتبني تيان باي. هيا اشرح لي موقفك، لماذا فعلت كل هذا؟ وفي هذه الأثناء جتم بطلنا ثم قال: أولا شكرا لك على إنقاذ صديقي الوحيد يا والد زوجتي. كيف حدث هذا؟ والد زوجتي، عندما طردني عائلة شو من المنزل في وقت سابق، أنفقوا 100 قطعة نقدية ذهبية لتعيين تيان هينغ لقتلي. وفي هذه الأثناء أخبر شي لانغ الإريال عن عائلة شوجيا ولين وتيان هينغ. هذا غير معقول، هؤلاء الأوغاد ليسوا بشرا حقا. شي لانغ، لقد تعرضت للظلم، وبصفتك صهري سأسعى بالتأكيد إلى تحقيق العدالة لك. لا أحد يستطيع أن يتنمر على زوج ابنتي ويفكر بأنه سيفلت من العقاب. ماذا والد زوجتي؟ حسنا، هل تعلم جاء سيد المدينة ليونو يان وابن المحافظ تشانغ جي شخصيا إلى القصر للشكوى عليك. هل هم أتوا فقط بشأن تيان هينغ؟ لأجل تيان هينغ؟ إنه فقط لأجل صفع قصر الأريال على وجهه بعد أن وضع دايوي القواعد الجديدة. انتظر هؤلاء المسؤولين أن نرتكب الأخطاء طوال الوقت. لقد قلت لتيان هينغ أمام الجميع أنه غدا يجب أن يكسر ساقي تيان شيسان بيديه، أليس كذلك؟ نعم يا والد زوجتي، أنت طفولي جدا، انسى الأمر الآن ولا تخرج هذه الأيام. لا تقلق، والد زوجتك سوف يعتني بالأمر من أجلك. لكن إذا لم أذهب فلست أنا وحدي من سيشعر بالخزي، بل حتى قصر الإريال بأكمله. والد زوجتي، من فضلك صدق أنه لن يكون لدي أي ثغرات أو أعذار. إذا تريد الخروج أليس كذلك؟ تقدم جين نحو الكتب وأخذ كتابا. هذه هي تعليمات عائلة جين. عاشت عائلة جين الخاصة بنا لمئات السنين بسبب هذه المبادئ العائلية. طالما تستطيع حفظه يمكنك استعادة حريتك مرة أخرى. ولكن عندما أخذ بطلنا الكتاب وفي تفكير نفسه، هل تسمي هذا واجبات منزلية؟ وبالمناسبة استغرق الأمر مني شهرا كاملا لحفظه. والد زوجتي، لقد حفظته بالفعل بهذه السرعة. وعندما فتح بطلنا الكتاب اتضح أن الصفحة تتكون من حوالي 100 كلمة فقط، ويبلغ سمك هذا الكتاب حوالي 4 إلى 5 صفحات، ويبلغ العدد الإجمالي للكلمات حوالي 50 إلى 60 ألفا. والد زوجتي، هل تعني ما تقوله؟ طالما أنتهي من حفظ التعليمات عائلة جين ستسمح لي بالخروج مجددا؟ بالتأكيد. حسنا إذن، ويا أعزائي، بالنسبة لعائلة جين يعد حفظ تعاليم العائلة ذكرى مؤلمة لكل جيل. علم شي لانغ من مولان أن الأمر استغرق منها 23 يوما لحفاظ تعليمات العائلة بأكمله، وابن الإريال لم يكمل حفظه حتى الآن لأنه ينسى 300 كلمة بعد أن يحفظ 1000 كلمة، وربما لن يكون قادرا على حفظه كله طوال حياته. لكن شي لانغ قد حفظه كاملا فيما يزيد قليلا عن ساعة واحدة كانت كفيلة لحفظه الكتاب. ضحك بطلنا وفي تفكير نفسه، هذا كل شيء أمام أصبع يد
الذهبي. استمريت لأكثر من ساعة والتي لا تزال محدودة بسبب سرعة المسح. يجب أن تكون سرعتي هائلة وغير مسبوقة، أليس كذلك؟ لكن ليس من اللطيف أن توجه صفعة على وجه والد زوجتك، لذا دعنا نبلغه صباح الغد. كيف حفظ بطلنا كتاب تعاليم العائلة بساعة واحدة فقط، وكيف سيشرحه لوالد زوجته، وأكثر من ذلك كيف سيصدقون هذا الجنون. كل هذا وأكثر سنكتشفه في الحلقة القادمة. وهنا لا يسعني إلا أن أسألكم سؤالا مهما جدا يا أعزائي، لو عرضت عليكم هذه القدرة في الواقع بحيث تحفظون أي كتاب أو أي مادة دراسية في ساعة واحدة فقط، وكم سيدفع كل واحد منكم للحصول عليها؟ اكتبوا إجاباتكم في التعليقات، فأنا متأكد أن هنالك طلابا مستعدين لبيع نصف ممتلكاتهم مقابل هذه الموهبة. أما ما سيحدث بعد ذلك، وهل سيتمكن بطلنا من اجتياز التحدي الذي ينتظره، أم أن الأمور ستنقلب رأسا على عقب؟ فهذا ما سنكتشفه في الحلقة القادمة بإذن الله. كان معكم كيساجي، دمتم برعاية الرحمن، ولا تنسوا الصلاة على النبي. انتبهوا لأنفسكم. سلام.